أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبي العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ما كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض بهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعسرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا إلا يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ بالسور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا أصيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت برصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين وفازا حدائق وعنابا وكواعب ترابا وكأسا دِهَاقًا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والارض وما الرحمن لا يملكون منه لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العلي العظيم